نخدموا عليكم. نقول لك اخويا المهدي ونقول كاع دوك اللي كينصنتوا دابا ليا، حنا انا وبوات ولادي، حنا والدين غير جوج تبارك الله علينا، بنت وولد، نديرو نمشيو نخدمو ونعياو معليش يديروا المستقبل ديالهم في المغرب. هما اللي بغاو تخيروا، هما اللي بغاو بلادهم، بغاو يعيشوا في بلادهم، بغاو يديروا المستقبل ويكبروا بلادهم، يكبروا سمحوا لي ولادهم في المغرب، ولادهم في بلادهم. voilà. والله هذه مزيانه، voilà. ايوا حنا واخا يكون عندنا نتوما شجعوهم، l'âge اللي عندنا نبقاو خدامين حتى يديروا هذاك الشيء ونعاونوهم باش يديروا هذاك الشيء اللي بغاو هما، ويخليو لينا هذوك الوليدات اللي تزادوا واللي مازال ان شاء الله غيتزادوا، يبقاو في بلادهم ويكبروا في بلادهم ويبقاو تاما يكبروا بلادهم. هذا هو المهم اختي، والله العظيم احسن وجهه خداو هاد الوليدات عندك على انهم يجيو لبلادهم ويعيشوا ببلادهم ويكبروا وليداتهم ببلادهم. هذه احسن بادره داروها. ربما هادشي ما قديتوش ديروه نتوما كابوين، ما قديتوش ترجعوا للبلاد وانكم ديروا فيها المشروع داكشي، ولكن ولادكم لقيتوا فيهم الخير. سبحان الله العظيم، والله العظيم كنحييك اختي ناديه وكنحيي الوليدات ديالك.